الله أكبر. كتيبة أسامة بن زيد بالاشتراك مع أبابيل حوران، استهداف حاجز جسر الكباس. الله أكبر. الله أكبر، تكبير، الله أكبر. ما رميت إذ رميت لكن الله رمى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يا شباب، الله أكبر. استهداف جسر الكباس، الله أكبر. ما رميت إذ رميت لكن الله رمى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا لا لا.